حقيقي يعني يا جماعه على راي الافيه، عجبت لكم ايها المصريون. ايه الحكايه بالظبط؟ دي حكايه ان انا يعني طول عمري اسمع مدرب ينتقدوه لو اتعادل، لو خسر، لو كسب مكسب بالعافيه، انما انتقاد لمدرب لسه ما بداش يدرب اصلا جديده دي. تعال بينا نعرف كل التفاصيل. اهلا بيكم في حلقه جديده والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مساء الفل على كل اخواتي. حلقه التنايه الثانيه النهارده على القناه الجديده او البيج الجديده، ولسه بعد شويه معانا حلقه التنايه على البيج الكبيره او قناه كبيره. اشتركوا في الاثنين وفعلوا زرار الجرس في البدايه. وكالمعتاد الدعاء للمظلومين من امتنا في كل انحاء كوكب الارض، يا رب انصرهم نصر قريب يفرح قلوبنا جميعا. استاذنكم لا تنسوا الدعاء للوالد بالرحمه والمغفره رحمه الله عليه هو كل امواتنا جميعا. اعمل لايك، اعمل كومنت، تفاعل مع الحلقه. كل تتفاعل كل ما بيوصلك الاشعارات بتاعت الحلقات الجديده. ونبدا قبل اي حاجه ونقول بسم الله ونزيد النبي صلاه. ومارسيل كولر يرفع سماعه التليفون كل شويه باصابه شكل. يبقى على مدار الساعات اللي فاتت النادي الاهلي واصل تمارينه استعدادا لمباراه شباب بلوزداد ان شاء الله. وكان في من ساعات اتصال ما بين مارسيل كولر وما بين الجهاز الطبي لمنتخب جنوب افريقيا. طبعا الجهاز الطبي بتاع النادي الاهلي هو اللي بيتواصل مع الجهاز الطبي لمنتخب جنوب افريقيا عشان معرفه موقف بيرسي تاو. المفروض في استعجال للاعب ان هو يرجع في اقرب وقت ممكن عشان النادي الاهلي يقوم بالفحوصات الطبيه يعرفوا الراجل هيسافر معانا ولا لا. ولا حقيقه يا جماعه ولا صحه لكل الاخبار اللي بعض الناس كانت بتقولها ان المتحدث الرسمي لمنتخب جنوب افريقيا طلع على مدار الساعات اللي فاتت واكد اصابه بيرسي تاو. البعض قال لك ده اتكلم وقال لك ده مصاب وهيغيب اصابه طويله. البعض قال لك لا، ده الراجل اتكلم وقال ان بيرسي تاو اصابته كانت شد عضلي خفيف وهيكون جاهز للنادي الاهلي. قلبت وقتلت الدنيا بحثا عن تصريح للمتحدث الرسمي بتاع منتخب جنوب افريقيا ده، لا حس ولا خبر. مفيش اي كلام رسمي عن اصابه اللاعب وجاري متابعه حالته خلال الساعات اللي جايه ان شاء الله. في نفس الوقت المفترض ان مارسيل كولر النهارده في التمارين كان بيتابع مع اللعيبه وبيهيئهم نفسيا بالنسبه لمباراه شباب بلوزداد، اول مباراه رسميه للنادي الاهلي بعد غياب عن المباريات الرسميه بقى لهم شهر ونص دلوقتي. مارسيل كولر كان بيستعرض ارقام شباب بلوزداد مع لعيبه النادي الاهلي وعن معدلاتهم بتاعه التسجيل وعن استقبال الاهداف. نادي شباب بلوزداد يا جماعه اخر 5 مباريات لعبها على مستوى الدوري الفريق حقق 3 انتصارات وكمان تعادل مباراه واحده وخسر قدام فريق واحد وهو فريق مولوديه البيض. والله يا جماعه اسمه كده. فريق شباب بلوزداد خلال ال5 ماتشات دي قدر ان هو يسجل 8 اهداف بالتمام والكمال واستقبل 3 اهداف. اذا بنتكلم عن فريق عنده معدلات تهديف عاليه، معدلات استقبال اهداف مش كبيره. وكلنا شفنا اداء الفريق قدام النادي الاهلي هنا في القاهره في شهر ديسمبر اللي فات قبل ما النادي الاهلي يسافر لبطوله كاس العالم للانديه، المباراه اللي النادي الاهلي ما قدرش ان هو يحقق فيها الفوز على ارضنا هنا وسط جمهورنا على الفريق الجزائري وانتهت بالتعادل بنتيجه 0-0. مباراه بالتاكيد مش هتكون سهله. نسيبنا بقى من النادي الاهلي مؤقتا وهنرجع له تاني، وتعالوا نروح لحسام حسن اللي اسمه ترند خلال الايام اللي فاتت بعد تعيينه مدير فني جديد لمنتخب مصر. والحقيقه يعني غريب جدا حسام حسن هو لسه ما قدرش ماتش واحد لمنتخب مصر، في انتقادات وجدل كبير جدا داير حواليه. تعال اقول لك اولا على الرسميات اللي تخص حسام حسن قبل ما اقول لك على الانتقادات اللي ظهرت ليه على مدار الساعات اللي فاتت. المفروض ان شاء الله تم الاعلان رسميا عن ان يوم الاربعاء اللي جاي هيكون في مؤتمر صحفي في تمام الساعه 3 عصرا هيكون في موجود حسام حسن ويتم اعلانه بكل التفاصيل عن قيادته لمنتخب مصر خلال الفتره اللي جايه ان شاء الله. المفاجاه يا جماعه ان النهارده محمد ابو الوفا عضو اتحاد كره القدم المصري اتكلم بشكل مفاجئ عن راتب حسام حسن. كنت معاكم من كام يوم واللي سمع الكلام ده يقول لي حصل يا دوله في التعليقات، قلت لك ان راتب حسام مش هيزيد عن ال1,000,000 جنيه، وهو ده اللي كشف عضو اتحاد الكره النهارده اللي اكد ان راتب حسام هيكون بالظبط زي ما كان بيتقاضاه في نادي فيوتشر، وهو ده اللي مقرره ليه اتحاد الكره. لكن المفاجاه حسام حسن لم يشترط اي شروط ماليه على اتحاد كره القدم المصري، ما حددش معاهم يا جماعه اي حاجه لسقف الراتب، ساب كل الامور الماليه لاتحاد كره القدم المصري هو اللي يحط الرقم اللي هو عاوزه. وده اللي ياكد على ان حسام ما صدق جات له الفرصه، ودي الحاجه المبشره اللي ان شاء الله نتوسم فيها في خير ان هو يكون حلمه ان هو يحقق انجاز مع المنتخب المصري، مش مجرد خطوه عشان مثلا يحصل من وراها على مكاسب ماليه او مكاسب فنيه. كل ده كلام كويس جدا نقدر نقوله في حق العميد حسام حسن. لكن الغريب جدا الانتقادات اللي ابتدت تتردد على مدار الساعات اللي فاتت. ايه سبب الانتقادات؟ حسام حسن ظهر خلال الساعات اللي فاتت في مؤتمر كان بينظمه الكاف يا جماعه قبل مباراه النهائي اللي بتتلعب النهارده ما بين منتخب كوت ديفوار وما بين منتخب نيجيريا. حسام حسن كان ليه تصريحات كتيره جدا. على سبيل المثال الحصر الراجل قال لك انا سعيد جدا ان انا واحد من هدافين منتخب مصر والهداف التاريخي بتاعه، سعيد ان انا شاركت في 7 نسخ مع منتخب مصر على مدار تاريخي في بطوله كاس الامم الافريقيه، سعيد ان انا حققت 3 القاب، سعيد ان يعتبر نسخه 98 اللي كانت مع كابتن محمود الجوهري كانت اصعب نسخه بالنسبه للمنتخب
منتخب مصر، والنسخه اللي كان منتخب مصر رايح يلعب فيها ومحدش ابدا كان متوقع ان هو يرجع بالبطوله، ورجعنا شايلين الكاس بعد ما عملنا اداء كبير جدا. وكنت سعيد ان انا عاصرت اجيال كتيره جدا في منتخب مصر، ولكن ولله الحمد كنت ادائي دايما فارق مع المنتخب، لدرجه ان انا كنت بلعب مع المنتخب وانا عندي 40 سنه. لغايه هنا والراجل كان عمال بيتكلم عن نفسه عن انجازاته مع المنتخب. خلص الكلام من هنا يا جماعه واتنشر على الميديا، وعينك بقى ما تشوف الا النور. جزء عمال بيقول لك الله الله عليك يا عميد، هو ده يا جماعه الشخصيه القياديه اللي كنا منتظرينها في منتخب مصر. شوف الصور وهو متصور وماسك كاس الامم الافريقيه عامل ازاي. يا جماعه دي وضعيه واحد متعود على شيل كاس الامم، مش واحد لسه جاي بيحلم ان هو يحقق كاس الامم. في حين ان جزء تاني بيقول لك هو في ايه، هو الراجل جاي يلمع نفسه، ده لسه ما لمس اي خطه مع المنتخب، لسه ما اداش اي تعليمه واحده حتى، هو جاي عمال يعرفنا تاريخه مع المنتخب عشان يكون فوق النقد قبل ما يدرب ماتش واحد معانا. وهنا خلوني اقول لكم على رايي بمنتهى التوازن يا جماعه، يعني بلاش افوره يرحمنا ويرحمكم الله. بالنسبه للجزء الاول من الجمهور يا جماعه بلاش نافور، حسام حسن لسه ما عملش اي حاجه مع المنتخب وكلنا متوسمين فيه خير ان شاء الله وليه كل الدعم. لكن بالنسبه للجزء الثاني يا جماعه ايه المشكله ان الراجل يتكلم مع انجازاته مع المنتخب؟ هو انتم متابعين اصلا الراجل طلع بيتكلم في ايه؟ حسام حسن كان مدعو امبارح للحفل ده يا جماعه باعتباره واحد من اساطير الكاف واساطير بطوله كاس الامم الافريقيه، في حفل كان اسمه تجمع اساطير الكاف واساطير كاس الامم الافريقيه. الراجل طلع بيتكلم عن انجازاته، عايزينه هو طالع في المحفل ده يتكلم عن انجازات مين؟ كريستيانو رونالدو؟ يا مثبت العقل والدين يا رب. تعالوا بقى قبل ما نروح للاخبار الاخيره الخاصه بشائعات انتقالات النادي الاهلي والدوري المصري نتوقف مع تصريح، ويا حمد لله على السلامه يا كابتن فطوطه. كابتن هابد الهبدور الاعلامي السابق على قناه نادي الزمالك طلع يا جماعه وكالعاده يثير الجدل في الحته اللي هو بيوجدها، في الحته اللي هو ما يعرفش غيرها من الاخر، بتصريح طبعا قلب الدنيا وابتدت الاخبار تتكلم عنه. وطلع خالد الغندور خلال الساعات اللي فاتت في تصريحات بيقول فيها صفقه انتقال عبد الله السعيد لنادي الزمالك افيد بكتير من صفقه انتقال امام عاشور للنادي الاهلي. ازاي يا كابتن خالد؟ ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ بتقارن باللاعب داخل في 39 سنه بلاعب بوتنشال عالي جدا ما شاء الله وعنده 25 سنه وعنده كتير جدا لسه يقدمه مع النادي الاهلي. قال لك ايوه ما هو ده مربط الفرس. انا بتكلم عن ان عبد الله السعيد لاعب عنده من الخبرات جاي يضيف لنادي الزمالك على طول. يا جماعه ده لاعب عنده 2 دوري ابطال افريقيا، في حين ان امام عاشور حد يقدر يقول لي خد بطولات ايه مع النادي الاهلي لغايه دلوقتي؟ هو ده الفرق بين لاعب جاي يضيف للفريق ولاعب لسه جاي هو اللي بيستفاد من الاسم اللي هو رايح له. والله يا جماعه مش عارف اقول ايه، هي دي العقليات بتاعت السبعه اكتر ولا التسعه؟ كابتن خالد ربنا يهدي حضرتك، انت كنت مصر ان انت اول لما طلعت في قناه نادي الزمالك عن ان انت تمسك الترند ده وتكون رائده الاول في الاعلام المصري. لكن عايز اقول لك على حاجه، بص لنفسك دلوقتي كده هتلاقي نفسك اتحصرت في الدور ده. ما بتسالش نفسك ليه القنوات الفضائيه اللي بتستضيفك ما بتجيبكش غير مجرد ضيف؟ ليه ما حدش فيهم اقتنع بيك كمقدم لبرامج؟ طبعا بعيدا بقى عن نظريه المؤامره بتاعت اصل ده زملكاوي وده اهلاوي، اقول لك لا، في اعلاميين زملكاويه محترمين جدا والاهلاويه بيحبوهم زي محمد شبانه زي كريم حسن شحاته، لكن الناس دي لانتقادها بحياديه ونظرتها الموضوعيه لكل حاجه كان ليهم الاحترام من كل الناس ومن كل فئات الانديه المصريه اللي بتسمعهم وبتتابعهم. حضرتك اللي حصرت نفسك في الدور ده، فشابوه يا كابتن، استمر بقى. بقول لك ايه يا كابتن، بما ان حضراتكم فخورين قوي كده بالتعاقد مع عبد الله السعيد وفكره ان انتوا تعاقدتوا مع لاعب ماشي من النادي الاهلي بقاله 6 أو 5 سنين دلوقتي، ايه رايك تتعاقد مع عماد متعب والراجل كان ماكينه اهداف؟ ايه بتقول ايه؟ خلصتوا في احمد بلال؟ تعالى بقى نروح للجزء الثاني والاخير من شائعات انتقالات النادي الاهلي، واضرب عينيك على عداد الشير. يلا نوصل الحلقه 150 شير، دعم اخواتي الجبار، انا منتظر البرنامج بعد فضل الله بيكبر بيكم وبدعمكم. وتعالوا نكمل برضو مع كابتن خالد الغندور اللي طرح سؤال مهم جدا خلال الساعات اللي فاتت ياكد ان جزء كبير من اداره نادي الزمالك هتولع يا جماعه من جوه ان صفقه كوبري انتقال احمد عبد القادر بره النادي الاهلي فشلت. طلع خالد الغندور خلال الساعات اللي فاتت يتكلم عن احمد عبد القادر وانه لاعب المفروض ان هو لاعب كبير ويفرق جدا مع اي نادي يلعب معاه خلال الفتره اللي جايه. بس سؤال، طالما النادي الاهلي كان كده كده عايز يبيعه، طالما النادي الاهلي كده كده فشل ان هو يسوقه وفشل ان هو يصل لاتفاق مالي مع النادي التركي، ايه المانع ان احمد عبد القادر ينتقل لنادي الزمالك لو نادي الزمالك قدم عرض للنادي الاهلي؟ احمد عبد القادر من نوعيه اللعيبه اللي عقلياتها بتبقى محتاجه معامله خاصه. اراهن ان احمد عبد القادر لو جه داخل نادي الزمالك هيلاقي الاجواء الملائمه ان هو يتالق ويبقى واحد من كبار الكره المصريه. كلام كابتن هابد يا جماعه بياكد على ان نادي الزمالك كان ورا موضوع العرض المفاجئ التركي اللي ظهر لاحمد عبد القادر وخطه انتقاله بشكل مفاجئ كده، وكأن في نادي هيموت عليه من الدوري التركي رغم ان اللاعب بقاله 3 أو 4 شهور ما لمسهاش مع النادي الاهلي. هو سؤال طرحه كابتن خالد ومستني اسمع رايكم في التعليقات. شايفين هل فعلا في مانع ان لو نادي الزمالك اتقدم بعرض للحصول على احمد عبد القادر النادي الاهلي يرفض، ولا النادي الاهلي يوافق وهو كمان يخرج مستفيد من الصفقه؟ ما هو طالما سأل سؤال مثير للجدل نحاول ان احنا نجاوب بقى يا جماعه، بس الرساله في النهايه لاحمد عبد القادر نفسه، وبعد كده هقول لكم على خبر هيفرح كل جمهور نادي الزمالك. يا احمد يا عبد القادر، شايف
شايف الجمهور بتاع النادي المنافس بيتكلم عنك ازاي؟ جمهور النادي المنافس بيتكلم عنك عن انك لاعب عقليتك على قدك، ولاعب رغم ان انت ما نجحتش في النادي الاهلي، بس ان شاء الله لو انتقلت لنادي الزمالك هيعرفوا ياخدوك على قد عقلك ويطلعوا من جوه مهاراتك وامكانياتك. ركز، وجلستك اللي انت عملتها خلال الساعات اللي فاتت مع مارسيل كولر يا رب انها تكون غيرت من عقليتك حاجه. ويا ريت وانت سامع جمهور النادي المنافس بيقول على عقليتك ايه، ارجع اتفرج على مشوارك مع النادي الاهلي قبل كده وقت ما كنت مكسر الدنيا ونجم النادي الاهلي في بطوله كاس العالم للانديه. انا بقى اختم معاك بخبر سريع كده قبل الحلقه بتاع بالليل على القناه الكبيره والبيدج الكبيره ان شاء الله. وتعالى اقول لك ان النهارده مصطفى محمد كان بيتالق في الدوري الفرنسي وسجل وصنع هدف النهارده في مباراه فريق نانت صاحب المركز ال 12 مع فريق تولوز في الجوله ال 21 من عمر الدوري الفرنسي. مصطفى محمد ما شاء الله يا جماعه مثال للاعب المجتهد اللي بيحاول يطور من نفسه، ومن ظرف 4 ضربات حره مباشره لعبها مع فريقه في اخر 5 ماتشات بيسجل النهارده الهدف الثاني ليه من ضربه حره مباشره. مش هي دي المفاجاه، مصطفى محمد معودنا على الاجتهاد خلال الفتره اللي فاتت. مين اللاعب الثاني اللي سجل الهدف لنادي نانت الفرنسي يا جماعه بصناعه برده من مصطفى محمد؟ هو اللاعب تينو كدويري الزيمبابوي صاحب ال 28 سنه. للي تابع معايا بس اعتقد يعني ان النقطه دي هتكون صعبه شويه، وحصل يمكن واحده من اقدم حصل يا دوله ممكن حد يقولها في تاريخ البرنامج يا جماعه. تينو كدويري من 3 سنين ونص كان لاعب معانا موجود في سلسله وحوش لكن مجهولين، ووقتها كان موجود في نادي لوهافر الفرنسي اللي كان وقتها محمد طاهر لاعب النادي الاهلي الحالي بيلعب له قبل شهور من رجوعه للمقاولين وانتقاله للنادي الاهلي. وقتها يا جماعه اللاعب كان قيمته على ترانسفير ماركت 1.5 مليون دولار. اللاعب النهارده بيلعب في اكبر الانديه الفرنسيه، فدي رساله حبيت اوجهها لاداره النادي الاهلي. يا ريت يا جماعه لما يكون في حد ممكن تكون عينيه حلوه بيرشح لكم موهبه او بيرشح لكم حد ممكن يكون فارق مع النادي الاهلي نركز، مش عيب. ان كانت دي اهم اخبار حلقه دلوقتي وبس. يا رب تكون الحلقه عجبتكم. استاذنكم لا تنسوا الدعاء للوالد بالرحمه والمغفره رحمه الله عليه هو وكل امواتنا جميعا، واشوفكم على خير في حلقه جديده بعد شويه ان شاء الله. شكرا ليكم ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله.